على عيوني النعش يرسم جراحا. على عيوني النعش يرسم جراحا وظلمة من مثل هذه المسافة تخيل فاطمة تمتد في طولة يحق له على الأرض تخوي السماوات على عيوني النعش ترسم جراحا وظلمة مثل أفي المسافة تخيل فاطمة تمتد في طولة يحق له على الأرض السماوات يا نعش أسألك عن اللي هالمساء وحضانك اتنا من هو الله مثلك وهزت فاطمة جرعانا يا نعش أسئلك عن اللي هالمسا أحضانك اتنار من هو الله مثلك توسد فاطمة وتتجرع على بالألم يحق لك علي حالك الوندين حولها انت بالدمع يبين لك جبال بس من حنيحة مجزلة وعلي حولك ومن حولها ايتام جبال بس من حنيحة مجزلة يا نعش وينك صدلي بعينك بيني وبينك بالألم قصص المساء أسأل وانت تتخيل والدمع لونها يشرح الغصة يا نعش وينك صدلي بعينك بيني وبينك بالألم قصة هالمساء وانت
انت تتخيل والدمع لون يشرح القصة يا نعيش وينك صدني بعينك بيني يا زهرة على عيوني النعش يرسم جراحا تخيل فاطمة تمتد في طولها يحيلوا على الأرض تغوي السماوات على عيوني النعش يرسم جراح تخيل فاطمة امتدت في طولها يحلو على الأرض تغوي السماوات يا نعش أسئلك عن اللي هالمسك نكيتنا من هو الله مثلك توسد فاطمة جرى على بالألم يحيق لك وعلي حالك ومن حولها انت جبل بس من حنكامك سليا يا نعاش أسئلك عن اللي هالمسا وعنكتنا من هو الله مثلك توسد فاطمة وتجار علي حولك والدين حولها ايتا جبال بس من حليك يا مكسلي يا نعاش وينك صد لي بعينك بيني وبينك الألم قصة المساء اسأل وانت تتخيل والدمع لوها اشرح القصة يا نعاش وينك صد لي بعينك يا نعاش وينك صد لي بعينك بالألم قصة هالمساء أسأل وانت تتخيل والدمع لها يشرح القصة يا
شوي صد لي بعينك بيني وبينك الألم قصة هالمساء أسأل وانت تتخيل وانت معيوها اشرح الشر أذية عور الباب صرخ حساس وروع ومحسن هزقتها على الوطية ادري فيها يا نعشة قبل ما تفترش بعد طاها يا أخوها في الشر أذية عور الباب صرخ حساس وروع ومحسن هزقتها على الوطية وصفة انكسر أضلع البتولة يودي ما همولة وخدها ينسطر مو كأن طاها في الزمن أبوها وصفة انكسر أضلع البتولة يودي ما همولة وخدها ينسطر مو كأن طاها في الزمن أبوها اشعل نار وسط الدار دخيلك يا نعشة كفاية بالدهشة دخيلك يا نعشة كفاية بالدهشة تموت من مثل